الموضوع ديالنا اليوم هو موضوع الرحم والنقاء والنظافه والصحه ديال الرحم كذلك. غادي نتكلموا عليه ان شاء الله، وغادي نبداو ببعض المعلومات من عندك دكتور كريم العبد العلوي، استاذ وباحث ومختص في الوصفات الطبيعيه. قبل غادي نذكروا بارقامنا اللي يمكن لكم طبعا من خلالها انكم تصلوا بالاستاذ ديالنا على 05 22 36 10 36. يمكن لكم تواصلوا معه، او 05 22 36 05 36. عبر الاس ام اس كذلك يمكن لكم انكم تواصلوا معنا من خلال الرقم 5566 6 ديال الدراهم تي تي سي. الموضوع ديالنا هو الموضوع ديال صحه الرحم. اللي عندكم شي مشاكل في الرحم فيمكن لكم انكم تواصلوا معنا مباشره. طيب بدايه لاجل يعني الصحه ديال الرحم، وقبل ما ندخلوا في المجال ديال الامراض والاعراض كوقايه، كيفاش ممكن المراه انها تحافظ على صحه الرحم من خلال بعض الوصفات اللي هي استباقيه وقائيه تحافظ عليه ويعني وتقويه؟ نعم، اذا المشاكل ديال الرحم كثيره، منها داك الحبوب اللي تيكونوا في الوالده في الرحم، حبيبات تسمى لي بوليب او داك التلالات، والا تيكونوا جروح والتهابات. فالاطباء حفاظا على صحه المراه فتيطلبوا لها تحاليل، فديال التحليل ديال لوكول فتيكونوا فيه التهابات او تعفنات. والا تيكونوا سرطانات الله يحفظ، تقدروا يمشيو الى ازاله الرحم. كاينين كثير من العياءات ديال الرحم، لو الرحم تينزل وتولي مشاكل كثيره عند المراه. فكثير هاد الحالات دازوا عندنا وكانوا نجاحات بالمئات الحمد لله. ودليل على انه الطريقه اللي غادي نتكلموا بها غادي نحاولوا نبسطوها لكم، ونحاولوا نوضعوها في 5 ديال النقاط، وغادي تشوفوا ممكن انكم ان شاء الله الوالده ديالكم تحافظوا عليها في القوه والراحه والتوفيق. نبدا بواحد الاسلوب اللي هو سيده من خريبكا الله يحفظها، عندها الربعينات ومسكينه، كان عندها الوالده متكرفسات وتعفنات، والزوج ديالها ما بقاش طاقها، حتى الرائحه ديال الوالده عاد تعطي رائحه كريهه. تبعت الاسلوب اللي كنا نشرناه وتكلمنا عليه. كنقطه اولى هو مغلى الماء كاس كبير، عصير بصل مع 20 غرام، ومن 15 غرام حتى 20 غرام ديال العسل الحر. كل ما كان عسل الزكوم يكون اولى، 7 المرات في النهار، والنباتي 100%. هذا أسلوب عطى نتائج خارقة جدا. فأقل من 3 أشهر الوالدة ولات نقية 100% بإذن الله. إذا عقلوا أول وصفة الماء بصل. تعفنات. نعم. نقطة طيب ثانية يعني المشاكل كيف ما قلت لك أو الأمراض هي يعني وقاية. شنو الأمور اللي ممكن مثلا أو الوصفة اللي ممكن نستعملها دائما، أو مثلا شي حاجة اللي غنغسل بها مثلا طبيعية دائما باش نحافظ على الوالدة ديالي؟ عاد ندخلوا في المجال ديال الحالات. نقطة هذه النقطة هذه اللي تتركز على الأخت أمينة، هو غادي نحاولوا ديما نطحلوا المعدنوس ونديروا خريقة تحت منها مباشرة على الجهاز التناسلي. يعني ما كانش مرة في شحال غندير؟ أنا تنفضل أقل شيء مرة في الأسبوع. نعم، كتنقية. ولا تضر إلا كانت نهارية نهار. نعم. لأن المعدنوس تنعرفه نقدروا نوضعوا فوق راسنا، فوق على يدينا، نكمدوا به ناكلو، فهو خفيف ظريف في امان الله وحفظه. اذا طيب غادي تاخذ منديل وغادي دير وسط منه وغطويه، يعني ما يكونش هو مباشره ولا مباشره. طيب هو مباشره عنده ان بوفوار اوكسيجينو. اذا الفتى تينشط القنوات الدمويه وتيعطيها قوه. ثانيا انه ضد الالتهابات، وتنجربوا مثلا فوق الاكزيما ولا فوق اي منطقه فيها التهابات بحال البواسير بحال كذا، فتعطي نتائج. فتما يعطي نتائج خارقه. 3 الا كان حريق البول فتيخففوا. ورابعا لقينا راسنا على ان عن طريق المعدنوس اي تشققات واي انزعاجات تقضي عليها بواحد الشكل كبير جدا. لذا انه معدنوس 100 غرام تنغسلوه وتنطحنوه في المهراز وتنديروا خريقه مباشره ان شاء الله نهاريا نهار لا. في الحالة في بداية الأمر، ثم نديروا مرة في 3 أيام وقاية مخير في أمان الله وحفظه. نعم. هذاك الرائحة الكارهة اللي تتكون عطت نتيجة مهمة عن طريق هذا الأسلوب. نعم. طيب غادي ناخذوا اتصال ديال إلهام. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مرحبا بك إلهام، تفضلي. ربي يخليك، دير اختي أمينة لاباس عليك؟ الله يبارك فيك إلهام. الله يجازيك بخير. عندي سؤال للدكتور. نعم. واخا بعيد على الموضوع ديالكم. نعم. المهم ان وقع لينا واحد الفسكوش، ومن بعد منه بسيمانه وقع لي واحد الكريز جيت المعده ديالي.
مشيت ليرجونس وعطاوني ندير واحد ليكوغرافي ايباتيك سوا بحال هكا يفوا بليير، فدرتو وقالوا لي الحمد لله ما عندكش حاجه، عندك كالكول. ايوا وملي مشيت للدكتور ديالي عطيته الدوسي قال لي الحمد لله راه ما عندكش حاجه صعيبه، المهم الا كان بقى عاود جاك هذا الشيء عاودي حسيتي ثاني بهاد الكريز هكا بهاد الحده عاودي رجع عندي غندير واحد بيلون ديال سونغ. فانا هاد الايام يعني ما كيجينيش ديك الحده، ومع ذلك كنحس بشويه يعني سيرتو الا كلت نعاس، الا كلت هادشي بحال الكسكسو بحال هادشي كيوقع ليا. فتخلعت يعني ما مشيتش عند الطبيب ديالي، ما قلتش ليه راه عاوتاني جاني يعني سكت. واني بغيت نسول الاستاذ الله يجازيه بخير واش كاينه شي تغذيه، واش كاينه شي حاجه ما خصنيش ناكلها، حيت ملي كنقول سكسو بحال هكذا ولا رفيسه سميتو كيوقع لي هذا الشيء، كنحس بالوجع. طيب لكن ما عرفناش شنو بالضبط المشكل اللي عندك يعني. الشيء قال لي الطبيب ديالي قال لي ما عندكش شي حاجه واعره، هاي كالكول هادشي سمى لي كالكول قال لي عندك. لا لو كالكول هو الحجر. عندك في المراره ولا في الكلاوي؟ في المراره. لا ماشي جيت المعده ديالي هي اللي كتشد الوجع في المعده. جهه المعده ولكن حتى الا كان في الكلاوي تقدر يضر في المصارن، وجهه المعده تقدر يعطي الم في الظهر. كذلك الا كان الحجر في المراره يقدر يؤدي حتى في جهه فوق الجهه اليسريه، جهه الكتف اليسري. بمعنى الكالكول هو حجر، فهذا الحجر هذا خصنا نعرفوا فين كاين. هو شوف قاعده اساسيه، خذها بنتي ورقه وستيلو. قاعده اساسيه، كل الام الجسم عقلوا هذه تجربه مباشره ونتائج مباشره. كل الام الجسم عقل على التمام شويه قويلب، ديرها 2 3 4 مرات في النهار ماشي مشكل، ولو كل نص ساعه في حالات الالم. ثانيا لقينا على انه التفاح مع المعدنوس والباربه، الا ما كانتش الباربه دير خل التفاح معلقه كبيره. اذا عصير التفاح 3 الحبات في ذاك الاله اللي تعطينا العصير المركز لا سنتريفيجوز، ومع شويه المعدنوس، وغتعطينا مع اما عصير باربه واما مع خل التفاح. واخا كاين تفاح فاكهه دير لي خل التفاح، واخا الا ما كانش الباربه. هادو تيهنيوك من الالام والاستعجالات. عصير خذهم 2 3 المرات، واخا الباربه تدير شويه د الاسهال مع المعدنوس فيه لي فيبر اليمونتير، والتفاح كذلك غادي يخفف ولكن غادي يريحك. ولكن هو ركز لك على ان بروبليم ايباتيك. اذا الكبده الهيباتيك واخا دونك الكبده هي غالبا كاين حجره في جهه المراره هي اللي تعطيك هذا الالم. وديما في الحالات الاستعجاليه بحال اللي وقع لنا مع سيده عندها حوالي 70 سنه في فاس، انه كانت عيطوا لنا استعجالا، عطيناها الماء مغلي 2 كيسان حتى 3، يعني ذاك الحالات الاستعجاليه تتحيد الاستعجالات الاولى. ثم عاد الانسان ملي تيمشي عند الطبيب تيمشي مرتاح، ما تيمشيش ستريسي. ممكن يدير لك شوكه ديال 600 درهم، ممكن يدير لك يدخلك في ان سيغوم ولا شي حاجه، والانسان ما تعرفش راسو فين غادي يمشي. ولكن انت من تتحيد الاحتمالات الاولى مهم جدا، هذا شيء اساسي وما يكون بس. ومع الاستاذ والباحث كريم العبد العلوي، وكنتكلموا على صحه المهبل او لا صحه ديال الوالده. الاتصالات ديالكم كنستقبلوها على 0522 36 10 36 او 0522 36 05 36 وعبر الاس ام اس 5566. استاذ درام تتصل معنا مريم. السلام عليكم. السلام عليكم اختي امينه. مرحبا بك مريم. اختي امينه بغيت نهضر مع الاستاذ عافاك. يسمعك تفضلي. اختي امينه انا بغيت نقول لك، انا المهم الموضوع ديالي شويه خارج على المهم معلق بالموضوع. عندي سميتو بغيت نهضر، عندي روماتيزم في الدم وسميتو هاد القضيه اللي كتهضروا عليها على حساب الوالده. عندي واحد الحبيبات في الوالده ايوا ما عرفتش، المهم الاستاذ يعطيني شي حاجه. حبيبات ولا بحال تلالات ولا شنو؟ بحال شكل ديال التلالات، لان فاتي مشيت للطبيب وقالت لي راه عندك واحد بحال التلالات، واحد بحال 3 ديال التلالات كاينين عندي. درتي عليهم تحاليل ولا ما درتيش تحاليل؟ لا ما درت تحاليل. ما قالت لك الطبيبه ما شنو؟ قالت لي راه مازالين عندك غير صغورين شي عامين هذه غاديه تكون. واخا نشوف الاستاذ واش عنده شي سؤال في هذا الموضوع. شحال العمر ديالك بنتي؟ 27 عام. ديما خذ الوقايه وراقب صحتك مزيان. اول شيء نعم استاذ عفاك، انايا عندي مشكل، عندي روماتيزم في العظام وفي الدم بجوج. عندي حتى ما كندير التحاليل كيخرج لي البروده في الدم. ماكلتك حاولتي تراجعها ولا خليتي ماكلتك هي؟ وشويه كنغير، المهم ملي كنصمت لكم كنغير شويه.
الله يحفظك. يلا انا غادي نعطيك المهم الزيت، بالنسبه لزيت العود انا كنشربها يوميا دائما على الريق، وسميتو غير هي فيها الملحه. ماشي مشكل في الحاله ديالك، حيت ما عندكش طونسيون طالعه. لا الحمد لله. في الحاله ديالك ماشي مشكل، ولا ضفتي لها شويه ديال الثومه او شويه ديال الزعتر ولا شويه ديال اليازير، غتاكل لك من داك الملحه ديال الزيت، وغادي يعطيك واحد فوائد اخرى. مزيان، انا غادي نعطيك البرنامج ديالك. غادي ناخذ بعد ما ناخذ اتصال اخر اذا سمحتي لي. معنا مينا. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. لاباس؟ الله يبارك فيك. بغيت ندوي مع الدكتور، كاين انا الموضوع ديالي خارج على الموضوع ديالكم. انا اختي عندي نتمنى الاسئله الجايه ان شاء الله تكون في الموضوع. تفضلي مينا. انا كندوز كتقول لي الطبيبه عندك روماتيزم بولاريتريت روماتويد. بولي ارتريت روماتويد. روماتويد واه. وتناخذ دواء، كتعطيني الدواء تيجي من برا، ملي كيتقاد ليا هذاك الدواء العظامي كلشي كيضروني، ركابيه. انا عندي واحد الدواء تيجي من ازيلال واعر. وعندي دواء تيجي من حد كورت حتى هو واعر. وعندي واحد اخر تيجي من جهه الريف حتى فوغالت، عندي واعر. وعندي وتعطينا حتى ايش احسن من هادشي. وعندي واحد اخر تيجي من سميتو من جهه مكناس، مريض البصله، وتبارك الله نجحوا في قل من عام، ما بقاوش يتعوجوا. حتى انا الوالده ديالي قلت انا غادي تكون وراثتي، الوالده ديالي الله يرحمها حتى هي كانت بحال كيديها وكل شيء. لا شي ما تخافش منه ان شاء الله، الا تبعتي مزيان الحمد لله الناس نجحوا. مزيان. وعندي هي ركابيك ما بقاش فيهم هذاك الماء، ملي ركابي كنوض كيضروني. عرفتي شكون اللي تيكون ذاك الماء في الركابي؟ هو الالتهاب. مزيان. وشكون اللي تيحيد الماء من الركابي؟ هو ما تناكلوش البصله. البصله مهمه، والسردين مزيان، حتى لا كان شي كرعين ديال شي جمل مزيان بالحمص وهذا والزرع راه مزيان. ولكن خصكم تعرفوا واحد المساله، ديما الركابي منين يشفوه من الماء طحن المعدنوس، ديروا شويه ديال الثوم مسلوق وشويه سكين جبير وربطوا على ركابيك من يجي تنعس، تيخفف الالام. ولا درتي له حجامه ونحيلات على 6 شهور 9 شهور، الركابي تيبدا تيبني وجداد. ولكن الله يجزيكم بخير، قيدوا، ما تبقاش تمشيو مع السميه، هذا جاي من برا وهذا جاي من المريخ وهذا جاي من بعيد من المغرب. المغرب فيه الخير كافي، وطريقه الاستعمال الناس نجحوا. ودابا تيجيو ناس من اوروبا، بحال حكيت لكم على الناس جاو من امريكا، ومني تبعوا 6 شهور هنايا رجعوا لامريكا نيويورك مثلا، والاطباء ديال نيويورك تلفوا في هذا السيد اللي تيبني ركابي جداد. بمعنى هادشي ما بقاش مخبع، ولا الناس يتكلموا به. المغاربه تبارك الله عليهم كرماء، لا في اوروبا لا في امريكا لا في كندا لا في بوتسوانا جاو مؤخرا لا في لا كوت ديفوار، تيهضروا تينصحوا الساكنه اللي معاهم وتينبهوهم وتينجحوا. بمعنى هادشي ما بقاش مخبع، خصكم نتوما تهضروا وحاولوا تفتخروا بهاد البلاد، ما تفتخروش برا. حنا البلاد هي الاولى، الاخرين مرحبا بهم، ولكن هذه بلاد طيبه فيها الخير. اذا اول شيء ننصحك به هو انه نبدا بالبنيته مريم ياك واخا. عقل الاخت مريم انه كثير من الناس دازوا عندنا هنايا واستعملوا الثوم مشوي قويلب. اسمع مزيان، انا ما تنصعبش على الناس، نعطي البسيط وعندوز المعقد. مزيان. غادي الثوم مشوي قويلب، السيده تبعتها 3 مرات في النهار، تشوي الثومه مشويه وتديروها قويلب سوبوزيتوار من اللور، وتبارك الله عليها اقل من 3 أسابيع لحبيبات اللي تكلمتي عليهم مشاو. ثانيا عقل، انا عطيتك البرنامج الثاني. ثانيا انه عسل، اذا كان زكم يكون افضل، ما كانش زكم اعطيني عسل حره. عسل الحره كلها عندهم قاعده مشتركه او قاسم مشترك، هما كلهم ضد الحبوب وهاد الالتهابات وهاد العياءات وضد الجروح اللي كاينين في اي منطقه في الجسم، في العينين او في الوالده او في الجلد او في المصارن. اذا فخذ عسل حره. مثلا لقيتي الزكم يكون افضل، مشيتي للخزامه مزيان، مشيتي للسدره ما كاين مشكل، تاخذ منها 200 غرام. قديتي تزيد لها حبوب اللقاح واحد 50 غرام، وشويه ديال الغذاء الملكات واحد 25 غرام، وتتخلطهم مزيان وتديرهم اللي مزوجه، تديروا حقنه مع شويه تخفوا غير بشويه د الماء 3 المرات في النهار، ودير الثوب ديال القطن مباشره باش الوالده تبقى داكشي مجموع ويشتغل. ثانيا تقدر دير
الى ما كانتش مزوجه تديرها غير في باب الوالده، وتدير واحد الخريقه ديال المعدنوس وتتربطوا 3 المرات. قل من 3 شهور ما تيبقاوش الحبيبات. كلهم الاطباء 100% لي جينيكو مزيان نتبعوا معنا النساء في هذه الحاله ديال الالتهاب ديال لو كول او الحبوب في لو كول او لي بوليب، سبحان الله كلهم قال لهم مبروك 100%. نعاودوا لهم الوصفه. اذا تنديروا عسل حره، كان الزكوم يكون افضل. اي عسل حره القاسم المشترك تيشتغلوا على هذه المشاكل اللي هي اوليه، حبيبات، حساسيه، جروح، قروح، التهابات، ما كاينش مشكل. حتى اعاده بناء، واخا الا بنا لنا في الجلد الا كان حرقه وجرح كذلك تبني حتى في داخل المنطقه. لان جاتني بزاف الرسائل عندهم مشكل ديال الرائحه الكريهه اللي ذكرتي. جميل. نفس الوصفه. نحكي لكم سيده اللي جات عندها 20 سنه 5 سنين والوالده خامجه، استعملت العسل والمعدنوس خرقه. طيب. اقل من 3 اسابيع والحمد لله برد. عسل الزكوم حر كندهن به الاماكن اللي فيها هاد الحبيبات، لكن عسل الزكوم بوحده كافي. نعم. بلا غذاء بلا حبوب لقاح. أيه. كانت عسل اخر قاسم مشترك كاين، واخا لو بان دو كونكورونس كاين، ولكن تنضيفوا له شويه الغذاء، واحد 20 غرام 25 غرام في 200 غرام، وتنديروا فيه شويه الحبوب اللقاح. خرقه ديال المعدنوس 3 مرات في اليوم. خرقه باش العسل شحال دهن به؟ دهن به واحد معلقه صغيره مثلا. مره في اليوم؟ 3 المرات. العسل تا هو 3 المرات دهن به. 3 المرات مع الخرقه ديال المعدنوس. دهن 3 المرات وخرقه المعدنوس صافي، هادشي اللي كاين. نعم. والنباتي 100%. قلنا المتزوجه تقدر ديروا غير في باب الوالده. ديروا في باب الوالده اللي غير متزوجه. غير متزوجه. واللي متزوجه تقدر حقنه. دير حقنه. نعم. شنو كتقصد بحقنه؟ هو تناخذوا شويه د العسل معلقه صغيره مثلا، ممكن 2 من نفس الكميه تاع الماء يكون مغلى ودافي، وتنستعملوا لا سورانغ ديال لا فارماسي، واخا اون سورانغ هي اللي تتعاوننا بوغ بينيتري باش ندخلوا داك الخليط في واخا ان الحبيبات كاينه غير في العنق، يعني ما كاينش داخل يشتغل. هو الا كان برا غندهنوا، الا كان داخل في الرحم عاد نديروا حقنه. الا كان برا، الا كان قريب تندهنوه. نعم. هذه بالنسبه للمريم. بالنسبه وهذا الاسلوب هذا عطى نتائج خارقه. حتى في حالة السرطانات قريب عرفتي الناس خرجوا من السرطانات الحمد لله. بالنسبة للمينا عندها مشكل آخر ديال الروماتيزم. لا بولي ارتريت روماتويد. كثير الناس الحمد لله نجحنا في المئات من الحالات بفضل الله الكريم. ومن الناس اللي الطريقة اللي نجحنا بها تنعطيو كاس كبير د الماء مغلي، عصير بصل 30 غرام، معلقة العسل الحرة. عقلو أرقى أسلوب لإعادة بناء مناعة الجسم هو هذا. علما لا بولي ارتريت روماتويد تدخلوها في مالادي دو سيستم، واخا سي مالادي اوتو ايمين. حنا لي مالادي اوتو ايمين هاد المناعة الذاتية اللي توقع فيها الخلل، حنا ماشي تنهبطوا المناعة بلي كورتيزون، حنا لا، حنا ضد هذا الاسلوب. هذيك مدرسة تشتغل خليها تشتغل ماشي مشكل، ولكن حنايا القاعدة عندنا تنعالجوا الخلل في المناعة. كاين خلل تنعالجوه، وهذا الخلل منين جاي؟ من الماكله اللي تناكلوا، الكيماويات والمعلبات، والروينه اللي عندنا في الامعاء ديالنا اللي ما تشتغلش بشكل صحيح، وهنا تتحس جسمنا ما مرتاحش. كاين امور اللي هي ماشي صحيه خص يجري عليها الجسم وتتبقى في الجسم خصنا نتخلصوا منها. فاحنا ملي تنحيدوا هذا الخلل اللي هو الحمقت المناعه حمقت، خصنا نحيدوا هذا الخلل عن طريق الماء بصل عسل التنقيه. ملي تنحيدوا الخلل الجسم تيخرج من هذه الحاله ديال المناعه الذاتيه مزيان، وتندخلوا فقط في علاج الاثار الجانبيه. اذا فماء بصل عسل 7 المرات نباتي 100%. في حالة ما الناس عندهم شويه ديال الضعف تاع البنيه، خصوصا في الحالات تاع الروماتيزم غالبا نعطي السمك ابيض طاجين، نقدر نعطي السردين مشوي في الفران ديال الضو مع الثوم والمعدنوس او طاجين حتى هو. في حاله ما الكبده كانت مزيانه، حيت مع لي كورتيزون ومع كثير من لي زونتي انفلاماتوار، كثير من لي زونتيبيوتيك الناس تاكلوا في هذه الحالات هادو غالبا الكبده تاكل العصا ولا الكلاوي تبداو تيرشاو على طريق هذا الاسلوب. فحنا تنفضلوا نحيدوا لهم السردين، ولكن في حاله ما كانش هذه الحالات هادو تناخذوا السمك بزاف.